السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو كما تشوفوا فغنديروا لا فيزيولوجي انيمال ليس 4 وغنديروا لو كور ديال لو سون. سي تري بيان الطلب ديال العديد منكم فقررت اني نديرو، فهو سهل دونك يركزوا، راه مهم ما نضيعوش فيه النقاط. المهم نبداو على بركه الله. كوم ديفينيسيون شنو هو لو سون؟ شحال من واحد عارف لو سون كيفاش دير ولكن ما عرفوش شنو هو بالضبط سيانتيفيكمون. المهم لو سون est un milieu aqueux، طيب الحل aqueux يعني سائل، appelé le plasma. هاد لو بلازما كونتونون ديفيرون تيب دي سيلول، فيها بزاف ديال لي سيلول. شنو هما هاد لي سيلول؟ كاينين ثلاثه، كاين لي زيماسي ولا اريثروسيت اللي هما الكريات الحمراء دون لا فونكسيون دو ترونسبور دوكسيجين. بطبيعه الحال شكون تيصيفط الاكسجين للدم لكاع دي السيلول اللي في الجسم ديالنا هما الكريات الحمراء. سي تري بيان. سولوي سو فيكس اون موليكول ديموغلوبين. بالضبط فين تيلصق هذاك الاكسجين؟ تيلصق في ليموغلوبين، واحد لي موليكول تيكونوا واحد سميتو ليموغلوبين تيكونوا في الداخل ديال لي غلوبول روج. كل وحده تلصق 4 لي زوكسجين. المهم هادشي تعرفوه في غروند فونكسيون في اي 5. المهم لو دوزيام تيب ديال لي سيلول هما لي لوكوسيت او الكريات البيضاء كي انترفيان دون لي بروسيس ايمونيتير، يعني الدور ديالهم في ديال المناعه ديفونس. اي دي ترومبوسيت ولا تنسموهم كذلك لي بلاكيت، غادي يلعبوا واحد الدور في الكواغولاسيون دي سون. سي تري بيان. كما تشوفوا معايا ها هما elements of blood، ها هما لي زيرتروسيت. بطبيعه الحال الكريات البيضاء اللوكوسيت فيهم انواع، كاينين لامفوسيت، نوتروفيل، بازوفيل، مونوسيت، يوزينوفيل، ولي بلاكيت و لو سون. سي تري بيان. دونك كلشي هو كاين في هاد الصوره. Le sang représente environ 8% et 8% de la masse corporelle. يعني الجسم ديالنا كاملو نقولوا فيه 100% و 8% هي دم من الجسم ديالنا، 8% هي دم. سي تري بيان. عند لوم تتكون من 5 حتى 6 لتر، وعند لا فام تتكون من 4 حتى 5 لتر. سي تري بيان. مهمه ديك 8%، عقلوا عليها، راه الدم تشكل في الجسم ديال الانسان 8%، عقلوا عليها مهمه. وكما تشوفوا فاش نحيد الدم لشي حد وتنجي ليه لا سيديمونطاسيون. المهم دي تكنيك ما دي تي ولا دي باش نجبد هاد القضيه دي. هاد لو تيوب هذا تيتكون ليا من 3 ديال لي فاز. دونك الدم انا تنعزل ليه دوك المكونات ديالو. بطبيعه الحال لو بلازما تتكون ديما الفوق، حيت خفيفه ديما الفوق، عقلوا عليها. كاينين لي بلاكيت اي لي غلوبيل بلون تيكونوا لوست، وفي الداخل ديال لو تيوب تيكون لي غلوبيل روج الكريات الحمراء. دونك عقلوا عليهم بالترتيب سكسيفمون هكا تيكونوا في لو تيوب. فاش نديروا لهم سونتريفياسيون بطبيعه الحال تكنيك ديال سيديمونطاسيون. سي تري بيان. دابا نعرف القيمه شحال كل واحد تساوي بالنسبه للبلازما، بالنسبه شحال البورسونتاج ديالهم. قلنا في الجسم كاينه 8% كامله، والبورسونتاج بالنسبه للبلازما في لو تيوب تشكل ليا في الجسم ديالي كامل تشكل ليا 55% دي سون توتال. هادو اللي سميتو هي 1%، يعني قلال بزاف. الكريات البيضاء ولي بلاكيت قل من 1% ولا 1% احسن. المهم اريثروسيت اللي هما الكريات الحمراء واللي هما مهمين تدار عليهم الفيل كاينه 45%. عقلوا على هاد النسبات تيسولوا عليهم، وهو العدد ديالهم اللي تيكون حتى في لي زاناليز. كاينين لي زيماسي النومبر ديالهم باغ مليمتر، هيا مليمتر كيوب، هذا سي ان فوليوم وقليل بزاف. تكون شحال هادي 500,000 لا ماشي 500، 5 مليون وقيل. هنايا 5 مليون، هنايا 8000 وهنا 300,000. بطبيعة الحال نقصت القيمه ديالهم على هذا العدد هذا. فبالنسبه للكريات الحمراء اثر لك انيمي ولا انوكسي، يعني نقص لك الاكسجين في الدم انوكسي، ولا انيمي فقر الدم. بالنسبه لي لوكوسيت افيبليسمون دو ليمونيتي، بطبيعه الحال تنقص لك المناعه. وبالنسبه لي بلاكيت با دو ميوستاز، يعني فاش غتجرح ما غتجمع لكش الجرحه، ولا تجرح شي جرحه خطيره الله يحفظ غيبقى هادشي اللي كدم ما توقفلكش، يعني تجيك ايموراجي. سي تري بيان. المهم ندوزو لاهم حاجه اللي هو ليماتوكريت. خصنا نفهموا واش الناس تعني هاد ليماتوكريت. كما نشوفوا معايا كوم ديفينيسيون باش نفهموا مزيان، سي هو ليتود ديال لو فوليوم اوكوبي بار لي غلوبول روج دون لو سون. دابا لو سون عندي كامل، بغينا نعرف انا شحال عندي لي غلوبول روج اللي قابط لي لو سون ديالي، شحال النسبه ديالهم كاملين. تندير هاد التكنيك اللي تسمى هيماتوكريت. سي تري بيان. عند لادولت هنا راه كاتبها vivant au niveau de la mer sont compris entre 36 و 48 pour les femmes، تكون عندهم من 36 حتى 48.
وعند لي زوم تكون عالية شويه 40 حتى 42 بوغ لي زوم. سي تري بيان. انا بنحسبها كيفاش غندير، تنشد لو سون ديالي، تنجي ليه ديك لا تكنيك اللي قلت لكم اللي هي سميتها سيديمونتاسيون. تنخرج باغ سونتريفيج بطبيعه الحال، وتنخرج لي 3 فاز ديالي. كاينين هنا، عندي لو بلازما، انا كوش الابيض ما بيناش مزيان، فيها لي بلاكيت لوكوسيت، وانا الجلوبول روج. تنشد لو فوليوم غلوبولير، هاد في جي هو لو فوليوم غلوبولير يعني ديال لي غلوبول روج. هنا لو فوليوم في اس اللي هو لو فوليوم سونغان، يعني الفوليوم كامل ديال لو سون. وتنشد في جي وتنقسم على في اس ونضربها في 100. انا ما ضربت في 100 تخرج نسبه، وغتخرج هكا البورسونتاج عادي. ها هو المثال هنايا. تنشد تاهي غوتيري سون كابيلار، تنشدو ندخلو سونتريفيج نخرج دوك 3 فاز. ما درت جوج لي جيسي هنا كاينين، هيماتوكريت ا بالنسبه للتوب ا والتوب بي. بطبيعه الحال تنشد هنايا كما تشوفوا معايا هنا قريبه ل 48، دونك نشد هنا 148 نقسم على 100 غتعطيني 0.48 وانا 43 اللي هو بي. سي تري بيان. هما لي 3 فاز عندي هنا بطبيعه الحال تيوب ديماتوكريت. سي تري بيان. دونك ساهله، حنا فهمنا شنو هي ليماتوكريت. ندوزو دابا لحاجه اخرى. دابا غادي نديرو ليماتوبويز، هذاك نخلطوها مع ليماتوكريت. فهمنا شنو هي ليماتوكريت. شنو هي ليماتوبويز؟ كوم ديفينيسيون هو لو بروسيسوس شاد هضره كامله هو باش تنقادو لي غلوبول روج وكاع لي سيلول اللي كاينين في الدم ديالي. هو لو فينومين تسمى هيماتوبويز. وتطرا هاد القضيه هادي في لامويل اوسوز روج اللي تكون سيتيو دون لي بوتيت كافيتي دو لو سبونجي. بطبيعه الحال شتي دوك العظام اللي تيكونوا في الفخاد وفي الحوض والكتاف تما دوك الضلوع، تما فين تيتقاد الدم وتيتقادو الكريات البيضاء ولي بلاكيت. اي حاجه في الدم تما تتقاد كاع لي سيلول. سي تري بيان كما تشوفوا معايا في الفوتو. ها هو العظم ديالي، تخيلوا هذا العظم ديال الفخذ في الدبس هنايا في لو سبونجي هنا لداخل. ها هو مارو تعطيني الريد بلود سيل، ها هما لي غلوبول روج، ها هما وايت بلود سيلز الكريات البيضاء الانواع ديالها كاملين، وهما لي بلاكيت شنو هادي بلاتيليتس. هاي دونك كلشي كاين هنايا. دونك احنا عرفنا شنو هي ليماتوبويز. دابا ندوزو نعرفوا شنو هما الانواع ديال الكريات البيضاء، لان لي بروف تيسولوا عليهم في ليكزامان وغتلقاهم، كون اكيد وما تضيعش النقطه ديالهم لا نقلبوا فيهم. المهم كاين عندي جوج الانواع ديال الكريات البيضاء بطبيعه الحال يتسماو لوكوسيت او غلوبول بلان. عندك تلقاو لوكوسيت وتسحب لك ما عرفت شنو، راه هما لي غلوبول بلان هما الكريات البيضاء. سي تري بيان. المهم كاينين لي لوكوسيت يالان او مونونيكليير. علاش نسميوهم يالان؟ شنو هي يالان؟ يالان هي ترانسبارونت يعني ولا ترانسبارون، المهم تكونوا شفافين. تسميهم اولا مونونيكليير فيهم نواة وحده. وكاينين لي بوليكلونات نشوفهم من بعد. المهم كاينين 3 الانواع، كاينين لي بوتيت ليمفوسيت، كاينين لي غران ليمفوسيت، وكاينين لي مونوسيت. سي تري بيان. ها هما. وعلاش نقول لهم يالان؟ كما تشوفوا ما ملسين ترانسبارونت، ولا مونونيكليير تكون فيهم نواة وحده لداخل كما تشوفوا معايا. ها لا مونوسيت تاعي. سي تري بيان. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد القضيه. دابا ندوزو للنوع الثاني اللي هما لي لوكوسيت غرانيولو او بولينيكليير. علاش نقول لهم غرانيولو؟ حيت محببين، تيبانو محببين. ولا بولينيكليير يعني فيهم بزاف ديال لي نواي. المهم كاينين 3 الانواع حتى هما. كاينين نوتروفيل او نوتروسيت بالنسبه للليمفوسيت، كاينين لي يوزينوفيل وكاينين لي بازوفيل. بطبيعه الحال الدور ديال كل وحده هذاك الشيء تعرفوه في اي 5 في ليمينولوجي. المهم حنا تعرفوا هنا الانواع ديالهم وكي دايرين. المهم ها هما لي نوتروفيل كما تشوفوا فيهم بزاف ديال هنا هاد النوايا لداخل بولينيكليير بزاف، وغرانيولو حرشين فيهم على برا ماشي ترونسبارون. تا هذا كذلك لي يوزينوفيل وحتى لي بازوفيل. دونك سي تري بيان. نتمنى تكونوا فهمتوا. دابا غندوزو حتى هما النسبه ديالهم شحال كاينين في الدم. بطبيعه الحال كاينين 5% ديال لي مونوسيت، لي ليمفوسيت تا هما 25%، و 70% ديال لي بولينيكليير. وهادو كاملين تيدخلوا تيلعبوا دور في المناعه، وكل وحدين الدور ديالهم في المناعه. شنو هو الدور اللي تيديروا بالدوز. سي تري بيان. دابا غندوزو لي مالادي لي زانومالي الا طرا لك شي مشكله في الدم. بطبيعه الحال كاين بوليغلوبولي ولا بوليغلوبولين يعني تتزاد لك النسبه ديال الكريات الحمراء في الدم. هيا augmentation anormale du volume total pris par les globules rouges dans le sang au
شكون اللي غادي يرفع عليك بطبيعه الحال نسبه الجلوبول روج في الدم الا ما درتيش انت الدوباج؟ فراه لا مول اوسو عندك فيها شي مرضي، حنا ما سوقناش شنو النوع د المرضي كاينين بزاف. المهم كاين واحد المرضي ما عرفت سميتها، بقيت عقلت عليها، هي اللي تزيد لك في الجلوبول روج في الدم. فقر الدم اللي هو لانيمي سي اون مالادي هذه معروفه، هو الهيموغلوبين يعني تنقص لك نسبه الكريات الحمراء في الدم، وفاش ينقصوا تنقص لك الاكسجين والحديد حتى هو كارونس اون في، حيت هما بطبيعه الحال الكريات الحمراء هما اللي تيصيفطوا للدماغ وللجسم الحديد، تيلصق فيهم الحديد. سي تري بيان. دابا لي زانومالي كاينه ترو دو لوكوسيت، يعني كريات البيضاء كثار في الدم، اش يطرى لك؟ تيجي لواحد لا قدر الله سرطان الدم اللي هو تنسميوه لوسيمي، يعني تيكون عنده بزاف ديال الكريات البيضاء، التهاب الذاتي تسمى هذا. المهم اون ديميسيون دو لوكوسيت فاش ينقصوا، انا العكس فاش ينقصوا اش يطرى؟ جينا واحد المالادي نسميوها باردون، كاينين بزاف كوزي باغ شكون تيديرو، يا اما مالادي افيكتو لا مويل اوسوز بطبيعه الحال السميت ديالهم كاينين كثار، كاينه السيدا، وكاينه كارونسون فيتامين بي 12 هذه مهمه، وكاين سيغتان ميديكومون بحال لي زونتيبيوتيك، حنا تعرفوا لي زونتيبيوتيك راه تيقتلوا كاع كلشي. المهم سي تري بيان، نتمنى تكونوا فهمتوا. كان هذا هو الكور ديالنا. كاين واحد البارتي ديال لوميوستاز راه ساهله، نقراوها بوحدكم، هذيك ساهله ما فهمش شي حاجه صعيبه. نتمنى تكونوا فهمتوا. الى اللقاء في فيديو اخر اللي غنديروا فيه ان شاء الله لوندوكرينولوجي.